نلتقي من جديد أصدقائي في درس خاص بالأحرف الإنجليزية. عندما نريد أن نكتب عبارات كلمات موجودة في خلايا الإكسل، ونريد هذه الكلمات أن تكون كلها تأخذ خاصية أن الحرف أول حرف كبير والباقي صغير، نطبق السطر البرمجي. أما عندما نريد أن تكون جميع الأحرف كبيرة نطبق أيضا تم إيقاف سطر وتفعيل سطر لنرى المثال العملي لذلك. أما هذه الخلية فهي لم يتم النقل إنتر فيها لأنها نحن نكتب في أحرف صغيرة. نلاحظ هنا أننا عندما نكتب في أحرف صغيرة تم تفعيل السطر البرمجي الذي يقول أن جميع الكلمات التي سوف تكتب عند تغيير ورقة تأخذ خاصية أول حرف كبير والباقي صغير. أما عندما يتم إيقاف هذه الخاصية وتفعيل الخاصية الثانية نلاحظ أنه تم تفعيل الخاصية الثانية أن جميع الأحرف تكون كبيرة. هذه ميزة من الميزات نستطيع أن نستخدمها في عملنا. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد.